بهذا الكون الواسع أكو العديد من العوالم والكثير من أنواع الحياة، وكوكب الأرض هو واحد من ملايين الكواكب بمجرة درب التبانة. لكن كل حدود معرفتنا عن أنواع الحياة بهذا الكون الواسع هي الموجودة على كوكب الأرض فقط. والجنس البشري هو المهيمن والمسيطر على كوكب الأرض، قدر يروض كل أشكال الحياة اللي بالكوكب لمصلحته ومصلحة جنسه، باعتبار أنه الجنس البشري هو الجنس الذكي الوحيد. وبسبب التنوع الكبير للحياة على كوكب الأرض أكو دراسات وبحوث هواية تقول أنه أكو جنس أقدم من الجنس البشري وزامن عصر الديناصورات وبعده مستمر لحد الآن. عاش قبل ملايين السنين وقدر يبني مجتمع منظم ومتماسك أكثر تنظيم وترتيب من المجتمع البشري، وقدر بهذا تنظيمه وتماسكه أن يستمر وينجو لملايين السنين. هذا المجتمع أضخم وأكبر من المجتمع البشري، فتعداد البشر على كوكب الأرض وصل بالوقت الحالي إلى أكثر من 8 مليار نسمة. أما هذا الكائن وصل تعداده حسب التقديرات لأكثر من 10,000 تريليون نسمة، وهذا الكائن هو النمل، ويمثل 20% من كتلة الحياة على هذا الكوكب. النمل موجود على جميع أراضي هذا الكوكب ما عدا المساحات المائية والقطبين المتجمدين، وللنمل العديد من الفصائل والأنواع، وبعض هذه الفصائل خطير حتى على البشر. وطبعا كل نوع من هذه الفصائل من النمل عنده مستعمرة منظمة من كل النواحي، وعنده جيش مسلح ومدرع يدافع عن المستعمرة أو يغزو به المستعمرات الثانية. ولأن كل مستعمرة عندها جيش أكيد راح يكون أكو العديد من الحروب. وعلماء الطبيعة والمختصين يسمون حرب النمل بالحرب العالمية الكبرى. أنا علي الجودة من قناة قصة وصورة، تابع وياي. وقبل ما نبدي اشترك بالقناة وفعل زر الجرس، وكالعادة يلا بينا. النمل كائنات قديمة نشأت قبل 160 مليون سنة، أدت مجموعة كبيرة من الأدوار البيئية الناجحة لحد ما صارت من الحيوانات المهيمنة على كوكب الأرض. اليوم عند النمل أكثر من 16,000 نوع مختلف، مع أكثر من 10,000 تريليون فرد من النمل. ومثل البشر وصفتهم للنجاح هي التعاون، لأن النملة المنفردة تكون عديمة الفائدة. بس مجموعة كبيرة من النمل راح يسوون المستحيل تقريبا، راح يبنون مستعمرات عملاقة ويرعون الماشية، وحتى راح يكونون فعالين بمجال الزراعة، أو راح يكونون علاقات تكافلية معقدة. وأخيرا راح يشنون الحروب طبعا، وراح تكون غارات الحروب مستمرة من مناوشات أو غزوات كاملة تتكرر يوميا تقريبا ومخلفة ملايين الضحايا. وهسه خلونا نشوف أهم هذه الأنواع أو الفصائل وأقواها طبعا. أولا النمل آكل اللحوم، وهو من جنس أراديوميرمكس، يكثر تواجده بأستراليا ويوصل حجمه إلى 1 سنتيمتر. طبعا غذاء هذا النوع هو الأعشاب، بس كسب اسمه وسمعته بسبب سلوكه، لأن هذا النمل يهاجم ويمزق جسم أي كائن يتقرب من عشاشه أو مستعمرته، وما يهم حجم أو نوع الكائن، لأن هذا النمل يهاجم بعدد كبير ويستعمل فكه الأسفل بتقطيع لحم جسم المهاجم. ثانيا نمل الشجر الأخضر من جنس أوكفيلا، والمناطق اللي يتواجد بها هي المناطق الاستوائية وآسيا، أستراليا وأفريقيا. طبعا حجمها هو 1 سنتيمتر. وهذا النوع يبني الأعشاش بالأشجار عن طريق لف الحرير بأوراق الشجر الكبيرة، ويكون شكل الأعشاش عبارة عن كرات مجوفة، وهذه الأعشاش تمتد للأشجار المجاورة وتشكل مستعمرة. طبعا هذا النوع يعتمد بهجومه على لدغته اللي يدس من خلالها السم. ثالثا النمل الأرجنتيني من جنس لنفذيما، والأماكن اللي تتواجد بها هي شمال الأرجنتين وجنوب البرازيل والمناطق المعتدلة في العديد من البلدان حول العالم. يتراوح حجمه من 1 إلى 2 ملم. هاي النملة صغيرة بالحجم، ما عندها أي سلاح تهاجم به، بس سر نجاحها هو المهاجمة بعدد يفوق الخيال، لأن هذا النوع يمتاز بالأعداد الكبيرة والمستعمرات العملاقة وسرعة التكاثر المخيفة. رابعا نمل أكاسيا البوق من جنس سودوميرمكس، والأماكن اللي تتواجد بها هي المناطق الاستوائية. حجمها هو 12 ملم. يعيش هذا النوع بأشجار الصمت، تتغذى على أوراق الشجر، تفضل المهاجمة بعدد كبير، لذلك تهاجمك بقوة بمجرد أن تتواجد بالقرب من العش الخاص بها. تبدأ بالقفز عليك، ولدغتها قوية لدرجة أنه يتم تصنيفها من ضمن أكثر اللدغات قوة بالعالم. خامسا النملة صافيو الجنس دوريلوس،
والأماكن اللي تتواجد بها هي شرق ووسط أفريقيا. يصل حجمها إلى 12 ملم. معروفة باسم النمل الجيشي أو النمل القائد، وتكون حركتها بسرب مكون من ملايين النمل، وتقوم بقطع وأكل كل شيء بطريقها، ولا يملك عش بل يتحرك في سرب باحثا عن الغذاء أو عن مستعمرات حتى يهاجمها. وإذا التقى بسرب نمل جيشي آخر ما راح يتصادمون، وبس يكتفون بالمرور من جنب بعض. وهذا النوع اللي راح نستهدفه اليوم على الأغلب. سادسا النمل الناري، والجنس هو دوريلوس. أماكن تواجدها هي الأرجنتين والبرازيل وأفريقيا. الحجم 2.5 ملم. أنواع النمل الناري مختلفة ومتنوعة، والنوع الأكثر عدوانية هو النمل الأحمر الناري. يملك جيوش جرارة وعملاقة في حجمها، وهو نوع يدور حول الكثير من الإشاعات والغموض، وراح نسوي حلقة كاملة عن هذا النوع بالمستقبل طبعا. 7 النملة بالت، الجنس كلافاتا. الأماكن اللي تتواجد بيها جنوب أمريكا الوسطى وشمال أمريكا الجنوبية. الحجم 3 سنتيمتر. لسعات هذا النوع تسبب أعلى مستوى من الآلام، وتأثر على الجهاز العصبي، وتؤدي إلى تشنجات في العضلات. تعيش هاي النملة بالغابات المطيرة بأمريكا، ويمكن تمييزها بسهولة لأن لها جسم بني أو أحمر داكن، وكثيرا ما توجد أعشاشها في قاعدة الشجرة، وكانت معروفة لدى السكان الأصليين في أمريكا. في السابق استخدموا الفك الأسفل من النمل كشكل من أشكال الخياطة للجروح. 8 النمل الانتحاري. هذا النوع مكتشف حديثا، هو من الأنواع المدافعة عن المستعمرات، وتقتصر مهمته على تفجير نفسه على الأعداء بعد ما يثبت نفسه بالعدو بشكل ممتاز طبعا. وبعد التفجير راح يغطي جسم العدو بمادة سامة لونها أصفر اللي راح تمزق جسم العدو. هسه خلينا نعرف شنو أكثر الأنواع اللي أثارت فضولك. اكتب لنا رأيك بتعليق أسفل الفيديو. نملة الجيش، سرب صنع للحرب. تتكون مجموعة سرب نملة الجيش من 200 نوع من النمل، ويعيشون بنمط حياة بدوي بدون بناء المستعمرات أو أعشاش دائمية. السرب مكون من ملايين النمل، وأثناء الصيد بعض الأنواع راح تسوي أعمدة صيد كبيرة يصل طولها لأكثر من 100 متر. مباشرة يتم قتل وتقطيع أي حشرة أو فقاريات تكون بطريق، وأكبر تجمعاتهم تقدر تقتل ما يقدر ب500,000 حيوان باليوم الواحد. وبعض أنواع نمل الجيش مهمتهم هي مهاجمة أنواع النمل الأخرى، يغزون المستعمرات الحصينة ويدمروها ويتغذون عليها. حتى مستعمرات الدبابير ما راح تسلم من هذا النوع، لأن راح يدمرون أي مستعمرة تكون بطريقهم. هذا الجيش مخيف جدا لدرجة أنه أغلب أنواع النمل اللي يعيش بالمستعمرات عندهم نوع من النمل اللي يسوي جولات حراسة يومية خارج المستعمرة، وأول ما ترصد سرب نمل الجيش راح يقوم بتبليغ المستعمرة، ويتم تفريغ المستعمرة قبل وصول جيش النمل. وأكو بعض المستعمرات تستعمل بعض أنواع النمل العامل اللي تكون رؤوسهم مربعة الشكل، وبعد وصول الغزاة راح يسدون مداخل المستودعات وبرؤوسهم المربعة لحد انتهاء الغزو. بس هذا مو معناه أنه جميع أنواع النمل يخاف من نمل الجيش وما يتواجهون وياهم بمعارك طاحنة. شكل نمل أكاسيا واحدة من أكبر المجتمعات وأكثرها تعقيدا من أي حيوان آخر دون البشر. يبنون مستعمراتهم فوق الأشجار وتحت الأشجار، وتكون مستعمراتهم من ملايين المواطنين مع تقسيم وظيفي كامل ومعقد للغاية. ومنهم الجنود الضخمة اللي تكون أكثر ضخامة ب100 مرة من النمل العامل، وتكون مهمتهم فقط تمزيق ومهاجمة نمل الجيش عند اقترابهم من المستعمرة. أما نمل الجيش فينجذبون بقوة المستعمرات الخاصة بنمل أكاسي، لأن تكون مستعمراتهم مليانة باليرقات، وهذا هو الغذاء الأهم لنمل الجيش. طبعا كشافين نمل الجيش أول ما يشوفون أعشاش نمل أكاسيا يكونون فيالق من الجيش اللي ينتظمون بشكل عمود ويتوجهون نحو المستعمرة. بالمقابل نمل أكاسيا راح يستعد ويحضر النمل المقاتل، ويصطفون بشكل جدار حصين يمتد بعرض 1 متر، وتبدأ المواجهة. وفي أغلب الأحيان الأعداد الكبيرة النمل الجيش يخترق دفاعات نمل أكاسيا، لذلك ينسحب النمل المقاتل داخل المستعمرة ويبدأ بسد بوابات المستعمرة بالصخور. لكن إذا وجد نمل الجيش أي ثغرة فراح يدمر المستعمرة ويسرقها خلال دقائق فقط. نمل الجيش أينما حل راح يحل الدمار والقتل. بس أكو نوع من النمل أقوى وأشرس وأكثر عدد من جيش النمل، وهذا النوع يحتل دول وقارات بأكملها،
وراح يكون لنا فيديو كامل عن هذا النوع، ونشوفكم بعمل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.